شو اسمك؟ سيمبا. أنا فتت على الشرطة لجيب هدول المصاري. ذكي ويكون شخصية غيره. مو معقول قديش محتال. لا معقول. في كم ولد من يلي عم درسهم عم يحملوا ممنوعات بشناتيهم أحياناً. ما بعرف إذا رح تقبل سيدي إنه تعتبرني مثل أختها.